احنا الآن أنا غيران على الشاب اللي سنه 17 و18 و19 سنة. الآن احنا قد يكون أعمارنا الله أعلم بسنة الله في الأعمار انتهت، إنما الشاب أنا أخشى أن يظل عمره معذب. لذلك احنا انتقدنا وهنفضل ننتقد ومش موافقين على المنهج الذي تدار به البلاد ولا يديرها الحكم. احنا معترضين احنا كمان ومش موافقين، وبنقول ان المنهج السياسي بعيد، لكن في نفس الوقت مش هنستخدم ده في ان احنا نقف لبعض. احنا دلوقتي سنحاول ان نجمع امتنا في كتائب عمل، وهنحرث الارض حرث لغاية ما يرجع اليوم اللي انا هقول لحضراتكم عليه دلوقتي. انتوا عارفين الشباب ليه يوم 11 فبراير فرح بسقوط حسني مبارك وبنجاح الثورة؟ مش زي ما انتوا فاكرين علشان الطغيان خلص ولا علشان حسني مبارك سقط. هو الشباب كان لسه لحق يشوف حاجة من حسني مبارك؟ ما شافش كتير، يعني ما شافش زي اللي شافه قبله. الشباب فرح عشان سبب واحد، لو سمحتوا احفظوه، هو ده منهجنا ومبدأنا في المرحلة القادمة. الشباب فرح لأنه لأول مرة، هو والكبار والصغيرين، لأول مرة لقى نفسه. كان بقاله أسبوعين في ميدان التحرير بيتكلموا مع بعض ويفكروا يقولوا نعمل إيه، زي ما يكون يا أخي له دور في الحياة، ويتناقشوا وياخدوا قرار. نتحرك من هنا، نروح للتلفزيون، نروح لمجلس الشعب، للشورى، نتحرك للقصر الجمهوري. الله. وتاني يوم عملوا اللي كانوا بيفكروا فيه امبارح. تالت يوم إذا باللي عملوه يتحول إلى مغير في الدولة بإذن الله. فقالوا الله، ده أنا أصبحت شريك في اتخاذ القرار، أنا بقيت صاحب البلد بجد. المعنى ده هو اللي فقدوه للشباب دلوقتي. ورجع الشباب مرة تانية مش قادر يجد انه هو قادر على انه يفكر وينفذ ويبقى صاحب القرار، فعاد للعداء القديم. شغلتنا النهاردة يا اخواني بوضوح ان احنا نرجع كل شاب من ابنائنا ان يشعر انه لما بيفكر ممكن تفكيره يبقى هو مادة القرار، وممكن ينفذ وممكن يبقى جزء. انا مش عايزهم يبقوا ثوار في الشوارع، بس عايزه يبقى قادر على انه هو يتخذ القرار وينفذه فعلا وحقيقة. ولذلك ايها الاخوة، انا لا اقبل اي خطأ من الاخطاء التي تقع والتي وقعت. وبقول أنتم يا إخواني، أنتم بالذات هذا الفريق اللي اختار لنفسه طريق الصواب المحترم، اللي ما جاش لا يمين ولا شمال طول فترة السنتين، أنتم بإذن الله المؤهلين الوحيدين في مصر دلوقتي لكده. عارفين ليه؟ لأن أنتم لا أنتم هؤلاء ولا أنتم هؤلاء، لا أنتم وافقتم هؤلاء على منهجهم ولا أنتم شاركتم في الجريمة مع هؤلاء. هذا الكلام النقي الواضح، ما حدش اشترك في شيء، ما حدش تداخل ولا حتى 5 دقائق من الجلسات.